زمان عن ال seafood. بتبلش تحمي معدتك بشوربة ال seafood، سقسقة حامض ذهابا وإيابا، ومن تحت لفوق بتقطف لي الربيانات، هي بتفتح فيها باب المعدة. هلا بتفوت بالثقيل، ال mix seafood بالزبدة والحامض، بيجي بقلبها shrimp وصدف وجباجب، بيجي منها ثلاث نكهات، ال Cajun حلو والحار والزبدة والليمون. بتشيل ال shrimp اية بتحطها على راس الطربوش من فوق، وبتكدش لي هالرزات يا معلم، بتغط بالصوص وبتدلع لي نفسك. بس يخيروك بين ال dynamite shrimp والمشوي، فوت مشوي. ال special sauce، بتغمس، عيش اللحظة ودلع نفسك. عندهم كل انواع السمك المشوي بالكيلو. انا نقيت السنجاري. بتغطس لي بالسمكة، تقطف الكبروجي من هون والسفاين على الرز، تغرف. خلطتهم رهيبة. السمكة بيفتحوها، بيحط لك الخلطة الخطيرة، بيشوي لك اياها بالفرن. ضروري تيجوا انتم ورفقاتكم تفتحوا طاولة seafood فسفور، وبتنزل تركض sprint ات على البحر. وعندهم كباين خاصة بالعائلات مسكرة. روبيان هاوس مكانه بالسالمية، قطعة 3، آخر شارع البحرين. عندهم ال website تاعولن موجودين على طلبات وجاهز ودليفرو.